أنا بائع الأعداد. من؟ أنا بائع الأعداد. مين اشتري مني؟ أنا بائع الأعداد. أنت اشتري مني. يلا اشتري يا أريام منها. يلا أيوة. أي رقم اشتريتي يا أريام؟ X. لا 6. برافو 6. زقفي حامي لأريام. أنت بدك تشتري مني؟ يلا اشتري يا ريان رقم. يلا اشتري وافتحي يا ريان. ايش هاد يا ريان؟ برافو. أنا بائع الأعداد. بدك تشتري مني؟ يلا اشتري ماريا. شو هذا الرقم يا ماريا؟ لا ايش هذا الرقم؟ 7. 7. برافو. انت بدك تشتري مني؟ ايش هذا الرقم؟ لا اللي اخذناه اليوم 9. برافو عليكي. انا انا بائع الأعداد. انت بدك تشتري مني؟ يلا اشتري مني. برافو عليكي. اشوف ممتاز. انا بائع الأعداد. انت تشتري مني؟ يلا اشوف شو هذا الرقم يا لجاي؟ اشوف 9. برافو. انا بائع الأعداد. انت تشتري مني؟ رقم يا قايس افتحوا يلا. 9. برافو عليك. بائع الأعداد. انت تشتري مني؟ يلا ايش اشتريتي رقم؟ برافو عليكي. يلا شو هذا الرقم يا ناتاليا؟ 4. برافو عليكي. أنا بائع الأعداد. وأنت تشتري مني؟ ايش هاد؟ لا ايش هذا الرقم؟ 5. 4. ايش هذا؟ 4. برافو عليك. أنا بائع الأعداد. وأنت تشتري مني؟ 5. برافو. ممتازة. يلا شو هذا الرقم؟ 2. برافو عليك ممتاز. يلا نشوف ميار شو اشترت. شو هاد؟ لا ايش هاد؟ 3. برافو عليك. يلا عمورة شو هاي؟ برافو عليك. ايش هذا الرقم يا راشد؟ 8. 8 يعني؟ 8. برافو. يلا بسرعة مس. شو هاد؟ لا هاد 6. برافو. يلا اشتري. شو هاد يا عبود؟ 4. ممتاز. يلا اشتري منها. شو اشتريت منها؟ 7. 7. برافو. شو اشتريت منها؟ 8. برافو عليك يا آسر. يلا اعملوا bye.